جود، يلا تعا، عاملين لك مفاجأة حلوة. شو هي؟ تعا. لك احكي لي شو في؟ تعا اقعد هون لشوف. طيب ماشي، خلينا نشوف شو هي المفاجأة. أمينة، صار فيكي تطلعي. Seversin, sevmez. Gel dersin, gelmez. Bu acı dinmez, çaresizim, çaresiz. Gün gelir arkasından, koşarsın, bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardında sadece gözyaşı kalır. بكفي، اسكتي. جود، ما كان قصدي زعلك، ما كان قصدي زعل جود. شو هاد يلي عملته؟ انت شو اللي عملتيه؟ ما في شي، بس البنت حبت انه تغني لك هالغنية. انت ما رح تصير بني ادم ابدا. قلي انا وانت شو حكينا؟ من وين طلعت هي الغنية؟ هي الغنية لفتون خانم. لما كانت أمينة عند الكوافير شافت صورة لفتون خانم بوحدة من المجلات، طلعت بتحبها كتير وقالت لي إنه من لما كانت صغيرة كانت تحب تطلع مغنية مثلها. أنا كمان حبيت طالعها بتشبه فتون خانم بس لحتى حمسها. ايه حمسيها لقلك. أنت مريض على فكرة، لك حتى بتخاف إنك تكون مبسوط.